السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة غذاؤك علاجك. يميل بعض الناس إلى قلة الحركة أثناء شهر رمضان الكريم، وبالذات النساء، للتخلص من السعرات الحرارية الإضافية وللمحافظة على النشاط. ينصح بممارسة رياضة المشي يوميا بعد تناول الإفطار بساعتين، لتسمح ببعض الوقت لهضم الطعام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صم وأفطر وقم ونم، فإن لجسدك عليك حقا وإن لعينك عليك حقا. إذا كنت معتادا على ممارسة التمارين الرياضية، يمكنك أن تقوم بممارسة الرياضة قبل موعد الإفطار بساعة، ولكن احرص على أن تشرب كمية وفيرة من السوائل عند الإفطار، وتناول طعامك ببطء لكي تعود المغذيات الضرورية لجسمك. وإليك سلطة الكينوا بالخضار التي تحتوي على نسبة عالية من المغذيات. مكونات السلطة: كوبان كينوا مطبوخة، كوب خيار مقطع إلى شرائح رقيقة، كوب بندورة شيري مقطع إلى نصفين، ربع كوب من الفلفل الحلو الأصفر، ربع كوب من الفلفل الحلو الأحمر، نصف كوب من البصل الأحمر المفروم، نصف كوب من جبنة فيتا، كوب حمص، ربع كوب من شرائح الزيتون الأسود، ملعقتان من البقدونس للتزيين. مكونات الصلصة: ربع كوب زيت زيتون، ملعقة صغيرة من خردل الديجون، ملعقتين كبيرتان من خل التفاح، ملعقة كبيرة عصير الليمون، ربع ملعقة صغيرة من مسحوق الثوم، ربع ملعقة صغيرة من مسحوق البصل، نصف ملعقة صغيرة من الزعتر البر المجفف، الملح والفلفل حسب الذوق. مكونات خردل الديجون: 3 ملاعق كبيرة من بذور الخردل البني، 3 ملاعق كبيرة من بذور الخردل الصفراء، ثلث كوب من الخل الأبيض، ثلث كوب عصير رمان، ملعقة كبيرة من البصل المفروم، 3/4 ملعقة صغيرة من الملح، ربع ملعقة صغيرة من الفلفل، رشة من البهارات أو الفلفل الحلو. طريقة تحضير خردل الديجون: أضيفي جميع المكونات الجافة معا واخلطيها، أضيفي باقي المكونات واخلطيها، ثم غطيها بغلاف بلاستيكي وضعيها في الثلاجة لمدة 8 ساعات. ضعي المزيج في خلاط واخلطيه حتى السمك المرغوب. ضعيه في وعاء صغير محكم الإغلاق في الثلاجة لمدة أسبوعين أو 3 أسابيع قبل الاستخدام. طريقة التحضير: ضعي الكينوا والخيار والبندورة والفلفل الحلو والبصل والجبنة والحمص والبقدونس والزيتون في وعاء كبير. امزجي كل مكونات الصلصة في وعاء واخلطيها جيدا. اسكب المزيج فوق السلطة وقلب المزيج بالتساوي، ثم رش البقدونس وتمتعي بها أنت وعائلتك. شكرا لمتابعتكم. من فضلكم اشتركوا في قناتي وتابعوني غدا بفيديو جديد. تقبل الله مني ومنكم صالح الأعمال.